السلام عليكم. ايتما ديستما اسكوا مباركي، سنة سعيدة للجميع، الله يدخل علينا بالصحة والهنا ان شاء الله. بمناسبة السنة الامازيغية الجديده، كاين عندنا واحد التخفيض في التكشيطه اللي صعب، يعني شي حاجة spéciale صراحه. اللباسي زوينين، كنا كنبيعهم بواحد الثمن يعني طالع شويه، درنا واحد التخفيض بمناسبة هذه السنة السعيده. يعني كنقولوا بعدا للناس كاملين اسكوا مباركي. بالنسبة للتخفيض، كاين كما قلت لكم يعني التكاشط اللي صعب، شي حاجة spéciale. كاينه بحال هادي، يعني كتجي بحال الشكل ديال الحوت، يعني كتجي شي حاجة زوينه. بالنسبة للثمن، هذه كانت كدير 2500 درهم، يعني دابا درات يعني التخفيض هي والقفطان ديالها ب 650 درهم. يعني هاد الخير كامل اللي كتشوفوا 650 درهم، 13000 ريال، هي والتحتاني ديالها. التحتاني ديالها demi-soie، شي حاجة qualité. يعني صراحة يعني 650 راه يعني بحال هادي العروسة تجي زوينه، يعني شي cadeau، يعني الكادوات يعني كتاخد شي حاجة اللي ما مطلياش بزاف وشي حاجة spéciale، شي حاجة مزيانه. يعني الحمد لله، يعني حنا صراحة كنديرو promotion في شي حاجة اللي كانت غالية ونقصنا ليه، ماشي داكشي اللي كنشريو شي حاجة رخيصة كنديرو فيها promotion. يعني شي حاجة اللي كنا كنبيعو بواحد الثمن وكنقصوا ليها، هادشي اللي كاين، ما كنشريوش السلعه. بالنسبة هادي كاين فيها الابيض وكاين فيها الكرونه، يعني الكرونه ديالها هو هذا. يعني صراحة الفصاله ديالها كتجي يعني طالعه هكا بحال الشكل ديال الحوته، كتجي زوينه. وكاين هاد الموزونه هادي، يعني كاين اللي فيه pièce وحده، كاين اللي فيه جوج بياسات. كاين هاد الموزونه هادي، تبارك الله، هاد الموزونه في ال bleu ciel. شوف شوف تبارك الله. واش هاد اللبسه دابا ديال 650 درهم؟ اولا حنا كاينين، الناس اللي كيسولوا، حنا كاينين في مدينة انزكان وكاين توصيل لجميع المناطق. اللي عجبته شي حاجة تواصل معنا. تبارك الله، ديك ال solde اللي درنا ديك الايامات، يعني هادشي اللي كما كتشوفوا راه ال finition، هانتوما راه شي حاجة مفينيه وناضيه. هاد اللبسه بعدا تستاهل 2000 درهم، هادي 650 راه بحال الا لقيتيها فابور. بالنسبة لل solde اللي درنا في راس العام ديال يعني اللي فات 2024، يعني تبارك الله داك الخير كله تباع. الناس اللي كيجيو للمحل ما كيلقاوش، راه كلشي الخير، داك الخير تباع تبارك الله، حيت راه ال qualité. كاينه هادي تول منبت ومخدوم باليد. تصور دابا هاد السيدة اللي غتنبت هادي بشحال؟ غير اليد، كلشي هاد الخير مخدوم باليد. ها هو يبان لكم، يعني راه شي حاجة مليحه. هاد العقيق كامل مركب باليد، ماشي داكشي الماكينة ولا شي حاجه، يعني شي حاجة spéciale. حتى هي 650 درهم، لا غلا على المسكين، كلشي يلبس. مرحبا. كاين هاد ال noir، هادي حتى هي شي حاجة مليحه. شوف شوف كي دايرة هادي تبارك الله، 650 درهم راه فابور، يعني راه ماشي حاجة كثيره. مرحبا. شو ال finition؟ صراحة اللي ما بانت لي مزيان يتواصل معايا في الواتساب، راه النمرة راه كاينه، يدخل الواتساب راه نعاود نصور ليه، ماشي مشكل. بالنسبه للانستغرام، اللي دخل عندي الانستغرام tissu حسن غادي يدخل الانستغرام، راه كنلوح فيه يعني ديما ستوريات في الانستغرام، يعني راه موجودين. مرحبا بالجميع. وكاين هادي حتى هي، هادي فيها جوج اللوينات، كاين ال saumon وكاين الكرونه. تبارك الله، راه ما كنحلش مزيان، ولكن هذا الخير كنظن راه باين، يعني راه باين، ما يحتاج كاع يتحل مزيان. واللي مهتم راه كما قلت لكم يتواصل معايا في الواتساب، نعاود نصور لك. كاين هاد البيضة هادي ماشي gris، gris مفتوح. هاد الخير كله ب 650 درهم. كاين هادي حتى هي، صراحة هادي غزاله هادي. شتي هادي اللي غادي نحل دابا، هادي راه الفن. هاد الموزونه هادي بالبيض، واو واو واو، عرفتي هادي. وبالنسبة للتحتاني ديالها راه ممكن يعني تبدل ليها القفطان، دير شي لون اخر ولا شي حاجه، يعني القرار كيرجع لل client. يعني كما قلت لكم القرار لل client. صراحة هادي صراحة غزاله هادي، صراحة اللبسه مليحه. هادشي ماشي حاجة مطليه، يعني شي حاجة قليله اللي كنا كنبيعو بالثمن وبقاو هاد اللبسات. كاين هاد ال gris، هادي صراحة اللي بغا يزيد لها شي تنبات ولا شي عقيق ولا شي حاجه. كاين هاد ال turquoise هادي، وكاين هاد اللون هذا الاخر، واحد البيج ديالها top، لون top ديالها. وهذا الخير اللي كان، تبارك الله عليكم. الى الفيديو المقبل ان شاء الله.